Ça va شويه؟ صباح الخير عليكم، اهلا وسهلا بكم ايها الاعزاء الكرام. راني جيت نواصل في المشوار هذا تاع الفيديوهات. هزيم الرعد، هزيم الرعد، هزيم الرعد، هزيم الرعد، هزيم الرعد. عيش fucking حياتك يا باك، عيش عيش حياتك. أبطالا وجوب. تنمو حمير حمير وتبقاو هكا تبقاو هكا جاهلين والحمير، واللي يجي تمنيك بيكم واللي يجي الاخر génération اخرى تجي تمنيك بيكم وهي رايحه. بلوان هزيم الرعد بصوت الحق. قلت لك السوا تاع من الاخر يخمك. المهم انتوما خلاص الكلام، انتوما ما تسمو من الزبي. الهادي كهزيم الرعد. زعما انا تبان لي بلي هذا هو، انا تبان لي بلي الناس en ce moment زعما كاع راهم حاسين بلي زعما هذا هو اللي ال moment واحد يولي طيح normal زعما. اللي باغي دير واحد، كاين واحد professionnel يرحم باباك. في بليده وتاني في normalement وين في بجايه. كوني بعينك هاد الحبس في الجزائر ولا في la Suisse؟ انا في الجزائر مقيوش، انا في الجزائر الحبيبه. شوفوا كي يعرف يديره très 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 bien. تولي لك هاك، تولي لك هاك هاك، يحلوها لك. كشون ما يضركش ما يوجعكش، و même كي يدخلها لك يدخلها بشويه. بوه merde، هذا وقت لحقتوا ليه، نعلة الله عليك مجتمع فاسد. صلي على محمد. السلام عليك يا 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 يا. يا رسول الله. نندب في وجهي، نندب في وجهي، نندب في وجهي. يا عيني. شو صار هنا يا خويا؟ شوف كاش واحد يضربني، كاش تاقه للراس، راني نوم ولا شنو هذا؟ في روحي نهرس. صلي على دين محمد خير ما نجبدهولك. شنو هذا؟ الدلع راه غالي. حبي تشوفش كبرى. يا لا لا خيره. واحد انت. انت كدير هاك بجدك ها. حين عشقته من اول نظرة. اسمع حاليا هذه تسحب فيكم. اسمع اسمع. يا روحي روحي زي كل شيء. بدلني انا 90 كيلو شحم ولحم في 2 كيلو بطاطا. شكون يدير لي بيزون؟ شكون يجي عندي؟ طبعا حدك. شكون يبيني؟ انا نبعيكم. احذروا احذروا يا الجردان تاع البيت كمان. نبعيكم. رحت صليت صلاة الجمعة هضروا عليا. علاش تتكذب؟ دوك ينفش وجهي، دوك ينفش وجهي وتشوفوا كي ولا. ما عندهاش بردينه في مخها، راك فاهم. Deu porque sua amiga deu, sua prima deu. Perdeu o maior fodão, bebê, tu se fude porque بوه merde، جهنم ما تاكلك. حذاري الثلج اللي راهي جايه مع الريح مع طالع واش راك دير هنا؟ محمد ناكلك نقطعك يلا. وديني عند الطبيب بشوكولاتة بس بالحليب. ويدلعها ها؟ بسبوس عاشق بالسات ويدلعها بس يلحقها من بيت البيت ويقلع فيني. اعوذ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Dégueulasse. ينعدين باباكم، ينعدين باباكم، ينعدين باباكم، يا طحاحنا يا رخاص. 106. حشونك نكوه.